إيه اجى محمد من المدرسة، اف لافتح له الباب. أهلين ماما. أهلين، فوت لجوا. اف اوف يا ليه ماما ابدا ما قدرت تحبني؟ ليه ماما ابدا ما عم تبوسني لما ارجع من المدرسة؟ بدي ابقى ماما تكون مثل الامهات التانيات. ماما ابدا ما عم تحبني ليه؟ كثير زعلان بقى ماما، كل يوم ما حدا بتحبني. اول ما ارجع من المدرسة ما بتعمل لي شي، بتقول شوفي يلا عود. اوف. يا عمري انا اجى محمد من المدرسة، يا الله شو فرحانة لانه رجع، انا كثير كثير مشتقت له انه اجى، الحمد لله. اهلين ماما. اهلين يا عمري، اهلا وسهلا، رجعت من المدرسة؟ إيه. الله يرضى عليك يا ماما. اهلين. اهلين ماما، اهلين يا عمري، كثير بحبك انا، كثير اشتقت لك. انا اشتقت لك. كيفك؟ منيح. كيف كنت اليوم بالمدرسة؟ كثير منيح. كيف دروسك اليوم ماما؟ كثير منيح. الآن أعطتني جائزة. يا عمري أنا، برافو عليك، شاطر شطور، كثير كثير بحبك أنا. إيه. يلا شلاح أوعيك شات المدرسة ومشان نساوي لك أكل تاكل. إيه. ونكتب الوظائف سوا. طيب. تمام ماما؟ تمام. الله يرضى عليك. اف يا لشوف محمد شو عم يساوي. شو عم تساوي؟ لا اكتب الوظائف. يلا قوم اكتبهم، جيب شنتايتك وقعد اكتبهم. انا عم تعمل معي هيك؟ شو عم بعمل معك؟ ابدا ما بتحبيني. يلا يلا خلصني بلا حكي بلا طعمه. اف يا لسه عم تحكي حكي ماله جنس الطعمه. شد الطاولة لقدامك وقعد اكتب. طيب ماما، ماما تجهد تساعديني؟ نعم، شو بدها؟ ساعديني. أنا بدي أجي ساعدك؟ إيه. روح اكتب لحالك يلا. قال تعالي ساعديني بالدراسة. مو كنت أنت عند الأنسة وفهمت كل شي منها؟ شوية. يلا كمل لحالك، أنا ما دخلني. قال تعي درسيني. ماما ماما لما أدرس تجيبي لي إشي سخن أشربه؟ شو بدها؟ إشي سخن أشربه. والله هذا اللي كان ناقص، أنت وعم تدرس قال بدك تشرب شي شغلات سخنة، لا ما في تشرب شي ولا تاكل شي، اكتب وظائفك وقوم من وشي يلا. طيب. ماما محمد فطرت؟ ايه فطرت. شبعت يا عمري؟ ايه. ايه الحمد لله. هلا شو بدنا نساوي بعد ما اكلنا؟ ندرس وظائف. برافو، يلا وين شنتايتك طالع؟ يلا يا عمري رح احط لك الطاولة قدام منك، ماشي؟ ماشي. مشان تكتب عليها. كم وظيفة اليوم عندك؟ 3 أو يلا. أو 5 5. ماما لما نعم. أعمل وظائف بتحسن تساعديني؟ ايه يا عمري بساعدك، يلا انا وياك بندرسهم سوا، ماشي؟ هذا اشي اشربه مشان يعني لما اشي سخن بدي اشربه. جابالك شيء سخن تشربه؟ ايه. تمام يلا ماشي، نحن هلا كنا مساوين شاي وعم نشرب، ورح اصب لك الك كاسة تشربها، ماشي طيب، ماما؟ ماشي. يلا انت درس، انا رح اروح اجيب لك الكاسة الشاي. ماشي. هي صبيت لك كاسة شاي. Yes. سخنة مشان تشربها. اصحك مش منيح. ايه. اوه كثير منيح. دافية؟ ايه عم بدفى كمان. هلا بيدفى قلبك منها. ايه والله دفى. يا عمري انا ان شاء الله صحتين وهنا. ايه. يلا رح احط لك الطاولة قدامك التاينة مشان نحط كاسة الشاي عليها. الله يرضى عليك. يلا لندرس سوا انا وياك، ماشي؟ انا واحد ماما منه هاد لونه ما فهمتها هاي. بدك تقرا كلياته هذا لحتى نعرف نحن نجاوب على هاد لونه. هي صح؟ انت انا وحده بتقول الأ ولا الب؟ ب. تمام صح الب. Yay. شو محمد؟ خلصنا اول وظيفة، لا صح. يلا برافو، يلا ضب هذا وبلش افتح التاينة لنساويها. هون كان في اشي هون. تمام يلا نساويها سوا. تمام يلا. لا خلصنا كل الوظائف، يلا ضبهم بالشنتاية وكمل كاسة الشاي تبعيتك. طيب ايه بحسن شوي اتفرج اشي. إيه ماشي تمام. Yes. ماما اعطيني تليفون مشان اتفرج على اليوتيوب. تكرم عينك ماما، هلا بعطيك تليفوني مشان تتفرج. ايه. يلا سحب السحاب. كمل الكاسة. يا ترى محمد خلص الوظائف شاته؟ كتبت وظائفك؟ كتبت ماما، بدي اشي العبه. يلا منيح اللي خلصنا من الوظائف. شو بدك تلعب؟ العاب. خو هاي العاب هدلونة، العاب فيهم يلا. إيه، بس هدول تبع 3 4 سنة، لا عم تعطيني هون الي. يعني هلا شو بتفرق اذا كان لعمره 3 سنة 4 سنة للبيبك ولا الك انت اللي عمرك 10 سنين؟ نفس الشيء. خلص العاب فيهم وخلصني، ما بدي اسمع صوتك. يا الله يا الله ماما، ابدا ما هذا بتحمي، هي ابدا ما رح تجيب لي العاب للكبار مو للصغار. واخيرا محمد خلص وظائفه وقاعد. شو ماما حبيبي شو عم تساوي؟ كثير مليت، بدي العب. يا عمري جيب لك العاب تلعب فيها؟ لا بدي تابلت تليفون. بدك تابلت او تليفون؟ تليفون بدي. طيب يلا ماشي الحال. هي تابلت وهي تليفون. شوف انت بانه بدك تتفرج وتسلى. اي يا عمري؟ تليفون. تمام يلا. Yes. فرحان؟ كثير. الله يرضى عليك شطور. هي لانك انت شاطر بالمدرسة. Yes. شو عم تساوي؟ عم بلعب، أنا مليت كثير، تعطيني شي أكله؟ شو بدك تاخذ شي تاكل؟ شيبس، بسكوت، أكلات يعني أكلات طيبة. أكلات طيبة؟ والله هذا اللي كان ناقص، جيب لك أكلات طيبة وادفع لك مصاري. لا ما في، رح اشوف لك شي شغلة من عنا من البيت تاكلها. طيب. يلا عنا خبز، خليه ياكل خبز بكفي وزيادة. خو كل هي وتسلى فيها. بس هي خبزة، أنا هاي شو بدي اتسلى فيها؟ معلش يعني شبه الخبزة هلا ما عاد تطلع منيحة، خلص ما لها ظريفة، كل عمرنا عايشين عليها. يلا كلها وتسلى فيها. اوف يا كل الاهالي امهم بتشتري اكلات طيبة، بسكوت، شيبس، تبعي بس خبز، شو هذا يا اوف. ما احسن بقى كل يوم اكل خبز، بطل مجعني. شو حمودة ماما لساته ضايق خلقك؟ ايه ماما ضايق خلقي، لما اتفرج بدي شيء اكله. يا عمري جايبه شي شغله تاكلها؟ ايه. تمام، جيب لك اكلات طيبه؟ ايه. بدك شيبس ولا بسكوت؟ اثنين. تمام يلا تكرم عينك. خذ ماما محمد تسلى. Yes yes. يلا كل حبيبي تسلى. اكل شيبس او اكل بسكوت؟ احسن شيء اكل هي او لا اكل هذا او يا انا واحد بدي اكل يا هذا او هذا، ما عرفت شيء. شو حمودة ماما اكلت الشيبس؟ ايه ماما ماما انا كثير مليت من داخل البيت، اعطينا عشان انزل تحت مع رفقاتي نلعب. يا عمري بدك تروح على الحديقة؟ ايه. تشتري من برا؟ ايه. إيه تمام تكرم عينك، مو بس 10 ليرات، كمان بدي اعطيك 50 ليرة. هي 10 20 50، تعال اعطيك كمان وحدة تانية 50، هي 2 50، هي 100. خو حمودة حبيبي. شكرا. هي 100 ليرة، يلا روح مع رفقاتك وتسلى وساوي اللي بدك اياه. طيب. لشوف محمد شو عم يساوي بعد ما اعطيته الخبزة ياكلها. شو محمد؟ ماما انا كثير مليت من داخل البيت، اعطينا 20 ليرة انزل تحت مع رفقاتي. قديش بدك؟ 20. قديش؟ 20. 20 ليرة بدك تاخذها كلها تروح تصرفها وتلعب فيها؟ إيه. والله هذا اللي كان ناقص. لا ما في، اساسا انا ما معي هيك كل هالقد. قال اعطيني 20، شو هاد يا؟ قال بده 20، قال إيه هذا اللي كان ناقص اعطيه. ما في. قديش انا معي؟ معي 50، معي 20، معي 20 تنتين، 50 تاينة، معي 10. يلا حاجته بتكفي 10 وحدة. اساسا لو معي كمان لسه فراطة اكثر لكن اعطيته بس 5 ليرات، اكثر من هيك ما في. قال بده 20 ليرة، هذا اللي كان ناقص والله، ياخذ كل هالقد مصاري ويروح يصرف. منيح مني اصلا رح اعطيه 10 وخليه ينزل على الحديقة. امسك هي 10 ليرات. بس ال10 ما بحسن اخذ فيها شيء، اعطيني شوية كمان. ما دخلني، يلا دبر حالك، هي بتكفيك وزيادة. قال بده 20 قال. بس اصلا ما بنعرف ناخذ مصاري، كلنا الأبهات بيعطون 200 ليرة، 50 ليرة، انا بس 10 ليرة. اوف يا هلا انا كثير بستحي، رفقاتي معهم مصاري، انا ما معي مصاري، انا شو بدي اشتري بهالمصاري؟ اوف. شوفي خير ان شاء الله، شبك؟ مرضان كثير، جيبي لي دواء. مرضان؟ خدينا على الدكتور. يا بعدي بدك دكتور وبدك مشفى وبدك ادوية، ما فيك شي، هلا شوي لحالك بتروق. يلا قال ضعفان، ماله حسنة. واحد. ما في دواء اساسا، ما معي مصاري انا اشتري ادوية. العشرة لك من وليتي. والله هذا اللي كان ناقص، انا اقعد اصرف مصرياتي عليه هو وعلى ادويته، لا ما في. يو يلا هلا شوي شوي لحالك انت بتروق، ما فيك شي. عندي كتير حرارة. والله كل الأمهات بياخدوا على الدكتور جملات، بس أمي أبدا ما عم تاخذني. أوف يا. يا عمري شبك حمودة؟ ماما كتير مرضانة، خديني على المشفى. يا عمري ضعفان انت، مالك حسنة؟ ارجيني حرارتك يا ماما، يا روحي عندك حرارة. يلا ماما يلا رح اجيب لك جاكيتك مشان تلبس ونروح على المشفى. ايه قوام قوام خو ماما، يلا البس، يلا يلا حبيبي. يا عمري سلامتك. عندك كتير حرارة. الله الله يجيرك، عندك كتير حرارة. تعالوا والله كتير حرارة. يلا تمام ماما، حط الطاقية. يلا امشي تعال. ماما كتير تعبان. يا عمري سلامتك. يلا هي الدكتور كتب لنا على ادوية، هلا بشربك اياهم. تمام حبيبي؟ تمام. يلا رح روح اجيب لك انا معلقة واجيب لك مي، ماشي، مشان شربك اياهم. يا عمري سلامتك، يا ريت انا ولا انت. الله يعافيك يا رب.